بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال الله وخلق الجان من مارج من الله ما شاء الله ما شاء الله. فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما माशाल्लाह क्या बात कर सर माशाल्लाह رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما माशाल्लाह कारी साहब अहसन सुभान अल्लाह माशाल्लाह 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 सुभान अल्लाह بسم الله الرحمن
سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها الله. ما شاء الله ما شاء الله करसो ما شاء الله. माशाल्लाह क्या बात करसो والسماء